وبنياتي ما اشتريت. ما اشتران؟ هسه اروح نشتري هدوم، ايش رايك؟ تروح معانا؟ لا. تطبخين؟ ايوه، على النار بالدور، هذا مو شغال، هاي انترنت وجوا هذا وضعنا، هذا حطب لحق. الواقع هو يحاكي حاله، يعني ما بداعي نشرح. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلون خال؟ هلا بك. من وين حضرتك خال؟ والله أني من جبلة، من قرى عدوان. يا اهلا وسهلا. الله يسلمك. الاسم الكريم؟ عبيد عبد الله علوش. عاشت الاسامي. الله يسلمك. كم ولد عندك؟ والله عندي خمس بنيات وليد. الله يحفظهم ويخليهم ان شاء الله. وعندنا الطريق زادينا. الله كريم. الله يسلمك. خال، احكي لي وضعك. وضعي وضع معيشي يعني؟ وضع المعيشي. والله يعني وضع المعيشي، تعرف انت بهالاوضاع هذه والقلا والهني، تعرف يعني الانسان العامل العادي شلون وضعه يعني. والله معيشتنا على الله، ومثل ما يقولوا على الناس، والحمد لله. يستاهل الحمد. ايوه. شلون مظبط امورك؟ والله امور، تعرف انت الخيرين كثيرين، ترى هذا يجيب لنا شيء طحين، هذا يجيب لنا تري، وطبخنا على الناس، شفت عينك اخي، وهذه يعني. تمام خال، احنا مسوين برنامج اسم برنامجنا اذا خليت خربت. اسالك سؤال، واذا جاوبت معاي اربحك. تفضل. مثل يقول اذا خليت كم للية؟ اذا خليت بليت. صح، ربحت معاي 500,000. الله يسلمك. هاي 500,000. جزاكم الله ألف خير. ربحتها بجدارتك. جزاكم الله الف خير. وبرنامجنا هو اسمه اذا خليت خربت، وان شاء الله ما تخرب بوجود اهل. ان شاء الله، ان شاء الله الخيرين كثيرين شرواكم. نقدر نشوف شلون؟ تفضل. خلينا نشوف شلون قاعد تطبخ. هذاك المطبخ؟ والله نطبخ بتشول بل يعني هذا مسوي لي صيره واطبخ بيها جواها. تطبخين؟ ايوه، على النار بالدور، هذا مو شغال، هاي انترنت وجوا، هذا وضعنا، هذا حطب لحق. الواقع هو يحاكي حاله، يعني ما بداعي نشرح، الصورة واضحة. خبز ما اشتريت، تخبزون خبز عادي؟ والله من صار لنا تقريبا شهر ونص يجوز اشتري، الله وكيلك يجينا طحين من العالم. الله المستعان. والحمد لله. اشتريت لباس عيد ولدك؟ والله ما اشتريت. لسه؟ لا والله. اكيد راح تشتري لهم من هذا. ان شاء الله، جزاكم الله الف خير، والله يقبل منكم ان شاء الله ويقبل اجركم. واياكم ان شاء الله، وراح ننشر هاي الحلقه، وان شاء الله اهل الخير ما راح يقصرون. الله يسلمك. وراح نرجع لك مره ثانيه ان شاء الله. يا سيدي، الله يعطيكم العافيه وما قصرتوا، والله يكثر من امثالكم ان شاء الله. الله يسلمك ان شاء الله. الواقع هو يحاكي حاله، ونتمنى من أهل الخير يساعدونا عشان نكمل عملنا. راح نكمل نروح لعند ياسر مشان نروح نشتري الولاد ولباس عيد. خلونا سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاعل خير تبرع الولاد انه يكسيهم لباس العيد كامل، الله يجزاه الخير ويجعلها ان شاء الله ميزان حسنات. السلام عليكم. اهلا. شلونك؟ زين. اخبارك؟ زين. ذكرتني؟ ايه. منو اني؟ نعم. ما تذكرني؟ لا. اشتريت لباس للولاد؟ لا. لساعك؟ لسه. شو عجب ما اشتريت؟ انا اشتريت بدله. بس انت؟ اشتريت بدله؟ إيه. مبروك. وبنياتي ما اشتريت. ما اشتران؟ هسه اروح نشتري هدوم، ايش رايك؟ تروح معانا؟ لا. خذوهم خذهم عزيز حماتي. تمام، يلا هسه اخذ الولاد اروح اشتري لهم اني لباس ونجي، تمام؟ يلا اطلع من بالسيارة، اطلع من ورا، يلا اطلع من ورا. وانت تريشي انت؟ لا. ها؟ اشتريت بدلة. اشتريت بدلة؟ اشتريت بوط؟ لا. ما اشتريت؟ لا اشتريت. تمام، هسه ايش قد نمت رجلك؟ 4. تمام، هسه نجيب لك بوط، تمام؟ غيره؟ لا، سلامتكم.